موافق. تسلم لي عينك يا عفيف، اصلا انا مين الي غيرك بساعة الضيق؟ مين دايما بتظهر وبتبان هيك فجأة عليك الامان؟ بس انا ما بدفع غير 200 ليرة بالشهر. ها لا شو 200 ليرة؟ انا بدي حق القسط الاول 3000 ليرة، لكن ليش بدي بيعها؟ منين بجيب لك اياهم 3000 ليرة؟ ايه شلون بدك تجيب لي اياهم؟ انا عم بيعك حصتي بالغسالة مشان دبر الي ولمرتي حق تياب، هي ما شايفني شلون بهالبهدله هي رح موت من بردي، 200 ليرة ما بيجيبوا لي حق جرهبات. انا بأمن لك الاواعي ليكن لك فكري. بردان مو كتير يا اخي الدفع عفا. تشرب شاي؟ يا ريت. تمسي فاضية؟